غادي تشوفوا معايا واحد produit ات وصلوني فابور من تيمو. المهم وزائد انصحكم انكم ما عمركم تشريو من تيمو حتى يطلع لك شي عرض فابور، يعني لا طلع لك شي حاجة انت سيدي غادي تشري اللهم صبر حتى يطلعوا لك شي عرض ولا شي حاجة، نعطيوك شي solde فابور cashback حاليا دايرينه. يعني الا مشيتي دخلتي l'application تكتب claim credit هيطلع لك هذا ال cashback هذا اللي كنت غادي تشري. يعني عندك شي حاجة غادي تاخذها حاول تاخذ منها شي حاجة بحال هذا ال solde هذا انا خديت منه، ونخليكم على الفيديو. اليوم ان شاء الله عندنا commande كيف ما كتشوفوا قداش الله مبارك كبيرة دار بصح اللي غادي نشوفوا واش فيها. المهم شي حاجة ماشي هذيك في الفيديو هذا. المهم خليو ديك like و subscribe ويلا نبدا. المهم كيف ما كتشوفوا بعدا المهم هادشي كامل اللي غادي تشوفوا نخلي لكم ال link ديالو في ال description كيف ما ديما. وغادي نبداو بطاح. المهم ندبروا على شي سلاح. المهم ما لقيتش شي سلاح غادي نضربها بيدي تركتها oui ونجبدو اول commande اللي هي طب. جبدنا اول حاجة شاتشي bon داروا بونجات على ود les commandes ما يتهرسوش. المهم بونجات ما تقدرش تكون commande هادي. المهم اول commande عندنا بونجا بونجا دايرة ب 30 درهم. هادي شي ب 30 درهم شي فيه. المهم بونجا هادي clavier، هادي clavier وهادي souris. كدو معاكم هادي commande شريتها ب 30 درهم وصافي طلق. اول commande عندنا كيف ما كتشوفوا clavier و souris بونجا stand ديال اليدين على ود هادي. المهم دوز. واش بصح هادي commande يتها معاك والله. ال commande الثانية دري عرفتي قداش هادي اكبر حاجة. oh my God تيستين شكاره تيستين شكون اللي ما كيعرفهاش. هنا كاين فيها الجيوبه، هنا فين تحط السبر ديالك. شكاره عامرة سماطي. بحال هكا فيها شكاره فيها شكاره بعد العيبات هادي باش كاين شكاره ما عنديش. خديتها بلون كحل ابيض اللي كتبان لي زوين. كاين الالوان بزاف، كاين الزرق والاحمر وداك الشيء كامل، mais الكحل والابيض حنا اللي كنعرفوا الدراري، ما كنعرفوش شي حاجة اخرى من غير هاد اللون. ندوزو commande الثالثة. شي وات كنحاول نتفكر واش هادشي شريتو ولا لا، ما عرفتش شنو هو هذا، ولكن تنحلو. هذا نسيت عليه. Cadeau، هذا جاني cadeau فابور، cadeau فابور. صحاب فوطه هادو هما اللي جاوني cadeau ات فابور، ثلاثة ال cadeau ات فابور. هادشي كامل سربيتات واحد، انا صحابتو فوطه، ثلاثة الفوطات فيها وحده. هادشي كامل فابور سربيتات، جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ستة د الحبات على شكل فوطاج باش تمسح بهم العرق وتمسح بهم حتى شي صافي. المهم ستة الفوطات هادو جاوني فابور، هادشي جاني فابور. فوطات هادو ما عرفتش دلو جاي ولا ريحة ميريكان. Commande اللي هي فابور ما عندهاش ثمن دايرة فابور. المهم commande هي التيشيرت هادو ولا الراب. Next. شنو هادشي؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ كاسابل ديال كاسابل؟ ماشي كاسابل. المهم ما عرفت. بوشيطه ديال التليفون ريدمي 9 S. هذا هو اللي كان تهرس ليه في piscine في مارتيل. المهم هو اللي كنشد بيه دابا ال record، ال record ديال الصوت مع هذا اللي هو هذا في الجوا غفل. كيف ما كتشوف جا زوين شكل ديال المراية، والله جا زوين. واخا هذا لا عيان هذا اللون كحل صراحة، احسن بوشيطه تاخذها transparent ولا ما عرفتش كاع كيبان داكشي في التليفون، فهمتي؟ كيبان لك اللون ديال التليفون. هادو هما الكسابر اللي خصهم يكونوا، فهمتي، في التليفون باش تعرف داك التليفون اللون ديالو صافي، فهمتي؟ زوين بحال هكا، واخا هو مهرس كيبان design اللي هو زوين ديال البوشيطه هادي. Commande هادي هي الرابعة مع 20 درهم. Commande الثانية enjoy together with you zone clear for life. كما كتشوف ما عرفتش شنو هي هادي. واش شي فابور. واش هادشي صاط؟ هادشي راه ما شريتوش، هادشي راه ما شريتوش اصاحبي. هادشي دابا شريتو. والطفل كنصحابتهم عطاوني في ميكا لي زياد ديال 10 دراهم، صدقوا شي لي زياد هادو، لي زياد ديال الودنين كما كتشوف. لي زياد هادو زوينين. خديتهم خيوطه باش نخدم بهم PC. ال casque كيضرني في ودني وما كنقدرش نبقى خدام عليها. خديت لي زياد ديال الودنين زوينين زوينين صراحة. صاو كيتخشاو بحال هكا في الودن. ودني سماكو، ودني يعني الصوت الود. دابا كنسمع صوتي اللي خارج من فمي. ندير ودني. كنسمع الصوت لداخل. واش كارث بنادم هذا crazy man. دابا نتيستيو الجودة ديالو. كيجي معاهم شنو كيجي معاهم؟ على شكل غطا، غطيه شي حاجة فهمتي، شي تلصقه في الخيط. المهم خشينا لي زيات وغادي نقول لكم الجودة ديالهم لحد الان. صوت زوين، صوت زوين. سمعوا هاد اللعيبة ما كتلاقيش مع تيك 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 تيك. هنايا كاين هاد اللعيبة هادي يمكن لك تزيد ال volume، كنزيد ال volume كنقص الصوت وانا كندير pause. vraiment لي زياد زوينين، وزائد كيجيو معاهم حتى هاد اللعيبات هادو. المهم ما عرفتش حتى اللي كان في هاد لي زياد هادو. لي زياد الودنين. شوفوا ال commande الثانية التالي شنو هذا؟ عرفتوا هذا شنو هذا؟ غادي يعجب اي واحد اللي عزيز عليه اللي غادي نديروا ليه هذا الشيء. باش نقرا سميتو مزيان، فيجرز ولا كتقال لي بحال هكا، ما حاطينش سميتو هنا، خاشينو صندوقه وسادين عليه. الجماهير اللي هو شنو هو محمد؟ هذيك ديال الانيم هذا اللي كيشعل. صافي راسك قدام. شفتو. اسكت. ملي غادي نهرس لي راسو خاشينو زورو كما كتشوف كاع ما كيوقف اصلا. على دايرين لي هاد القماله ديالو باش تكمل به. هنا حاطين السيوفه ديالو، 3 السيوفه ديالو. هنا فين كيركب خاصني نركبو A few. هكذا كما كتشوفوا قاديناه. المهم يمكن لك اصلا تبدل السيوفه، يعني تحطهم فيما بغيتي. هاد ال plan هذا زوين، جاو زوينين على شكل ديكور اللي غادي نحطهم في ال PC ان شاء الله. نكملوا. هذا حتى هذا كيف ما كتشوفوا. هادو شنو هما؟ هادو على شكل باش ما يدخلش الغبرة في التليفون ديالك وصافي. غنوريك دابا. هذا هو التليفون ياك، هاد البلاصة اللي كتكون كيخرج منها الصوت لتحت، كتجيب هادو وكتغطي بهم هنايا. المهم حنا نجربوا شي وحده هنايا في التليفون. كتحط بحال هكا، تحط بحال هكا على شكل الغطاء باش ما تدخلش الغبرة وصافي. هذا ال produit السادس، هذا هو ال produit السادس ديال التليفون. ندوزو برودويات تاليين. oh my God، هاد البوشيطه هادي او هاد البرودويات هادو على شكل الغطاء، نديرو هكا نجبدوهم. حمل ال PC ديالك باش ما يدخلش الغبرة في بلاصة ديال ال USB او لا بلاصة ديال المداخل، فهمتوا؟ يعني هادو اشكال وانواع، هادو ديال الويفي، هاد اللعيبات الصغار ديال الويفي، هادي ديال السي دي، هادي ال USB. بزاف بزاف خديت pack فيه بزاف ديال الحوايج. خليو هادشي للجنب واجيو تشوفوا معايا produit السابع اللي هما هادو. وين next؟ هادوك عليه. هادو هما ديال Type C، هادو هما ديال Type C. Type C فيها 30 حبه كيف ما كتشوفوا. Type C. نجربوا عاوتاني في التليفون. هاي تخشات زوين، دخلات دغيا شي زوينين. صافي ندوزو لبرودويات اخرين نكملو عاوتاني. هادي هي اللي مغطيه لينا كلشي. صندوقه. ماشي صندوق، هادي ديال الكتوبه، فيها الكتوبه. يعني هادي اركوليك، هادو الاركوليك بلاستيك على شكل زاج. خديت اكبر حجم باش نحط فيه الكتوبه، يعني شدوا الكتوبه بحال هكا بقاو تحطوا بحال هكا، وباقي الخير ديال الكتوبه وكتهزهم بحال هكا وصافي. اركوليك زاج produit زوين ديال البلاستيك باش نحط فيه الكتوبه. كنت باغي نشري واحد الكبير داير بحال هكا وكتحط الكتوبه هنا، ولكن هذا غالي كيتركب وصافي. المهم ال link ديالو في ال description. زيد كنظن غيكون هذا هو اخر produit اللي في هذا الفيديو هذا، ولكن لقيت produit اخر، clé USB bleu gris. هذه غادي تكون فيها 16 جيجا. clé USB فيها 16 جيجا، ها هي هنا. المهم ب 40 درهم، ولا هذه خديتها فابور ما عرفتش كيش عاقل. صافي هذا هو الشيء اللي كاين. carte mémoire ديال Play 2، هذا هو اخر produit. carte mémoire ديال Play 2 اللي فيها MCBoot ولا freeboot، واجد ديال Play 2 16 ميجا كيف ما كتشوفوا. المهم الناس ديال ال Play 2 او اللي كيلعبوا يعرفوا هاد ال carte mémoire علاش كتصلاح، وفيها ال boot ايضا، يعني مبوتيه، جاية واجدة على الود الاوبل. ايوا دابا ايوا سيدنا كيف ما كتشوفوا هذه ال commande اللي تقدينا من تيمو هادشي كامل. المهم نقول لكم اللي خديتو فابور، خديت هاد الفوطات فابور، وخديت هذا فابور، وما عرفت شنو خديت عاوتاني فابور، ما نقدر نقول لكم. نقدر يمكن لي زيات. هبط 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 هاد الكاميرا هادي ديال الامة هبط. المهم هادشي كامل كيف ما كتشوفوا، نخلي لكم link ديال ال description، هبطت وريهم. المهم هاد الزاج هذا كاميرات، المهم راه شي ما شحال من بياسه، وهادشي كامل الثمن ديالو خديتو ب 400 ولا ما عرفت، زائد الشكاره زائد فوطه اللي خديناها فابور، وهادي راه شريتو. المهم link ديال ال description هادشي كامل، like subscribe وخلي هاد الفيديو like. Let's go. اجي وليد مع الضمور مشى نعس. ويا وصلت 20 درهم، 20 درهم. 20 درهم. محمد.